هتفضل خطوتي ليكي كأسوأ لعنة في الدنيا، كخيبة أهل في عيالهم، كإحباط اللي راح مالهم، كحسرة قلب أم في يوم ما مات ليها ضنا واتنين. هتفضل كل أشعاري اللي كانت ليكي كوصمة عار تلاحق قلبي وعيالي، فيجي ابني أو بنتي فتسألني كتبت لمين، هقول لسرابه بتخيل وهكدب وردة واتنيل ولا احكي لهم في يوم عني. مفيش في الخيبة فخر يا ناس، هقول الداس على قلبي، هقول وسواس وسقني في يوم وخلاني أقول حبيت، هقول البيت على ذوقها، هقول بشتاق أشوف شوقها، هقول سلبتنا أنا حقوقي عفيت وسامحت فجت تطلب بقى حقوقها، أقول أهبل ورحت لتوب مهوش توبي، أقول معيوب بقصتها وحاول أرضى بعيوبي، هقول القلب كان صافي برغم القسوة كان دافي، مشيت عالشوك وأنا حافي، حاربت الناس ومكسبتش، خسرت خسرت كتير، خسرت الروح وعمري مبوح، هقول لابني غرامك غالي يا ابن الناس وقلبك ده سفينة نوح ما يدخلهوش سوى مؤمن وقابل بيه، وأما الخاين البايع فسيبه الخبص يغرق فيه، فإياك الرخيص يخدع مشاعرك مرة ويجرك، ولو كان الجمال فتان ولو كان الكلام معسول، هقول كلمة فتسمعني تغرك بالمظاهر يوم، تغرك بالكلام يمكن، تغرك بأنها هتشيل معاك همك وأحزانك، مدام تبها مهوش توبك هتفضل برضو خوانك، فإياك مرة تبقى عبيط وتمشي وراها وتصدق، مفيش ولا عهد للكذاب، مفيش أعذار ولا في عتاب لشخص خسيس بيتلون، مفيش قصة بتتكون ما بين الذئب والثعلب، فعيش بالهيبة والعزة فأكرم لك تكون القاسي والجاحد ولا إنك تكون مكسور، فدونها اختار، اختار لأولادك هم تصون، واختار الجد يكون حمال، واختار الخال ادخل وبصدرك جوه بيوت يحكمها رجال، والقلب المال الغير ذلك فوقه بالعقل، اختار اللي تسلم ليها العمر الفاضل في رصيدة، واختار اما تعيش مرفوع الراس ولا لا سمح الله مكسور، اعشق وبراحتك على الاخر لكن في النور، العشق ده وهن وضعف كبير، فاختار اللي يصون ضعفك ويكون كالبير، يحفظ مرقاه من قلة حيلة ودمعة عين، وياك واتنين، شخص بوشين أو شخص خسيس، شخص بوشين أو شخص بخيل تمشيله الميل ما يخطيله، وأنا أول شطر في أبياتي، أنا لومت الرجل اللي خطيت بيها في سكة حد ما قدرنيش، فياك ينعاد العمر في يوم ولاقيك مهموم ويا ألامك وبتكتب ملعون الخطوة في يوم ليك.